السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم جوج بارتي 2 من سلسلة شروحات الدرس ديال تريتمون دو سالير شارج دو بيرسونيل ولا جيستيون دو باي الخاص بلا كونطابيل جينيرال ديال الطلبة اللي كيقراو سواء في الاس 2 في لافاك ولا الطلبة ديال الاس ولا الاس تي ولا أي طالب بغا يفهم هاد الدرس ديال التريتمون دو سالير. دونك في الفيديو الماضي بديت لكم بلانتروديكسيون ديال الكور، شرحت لكم شنو هما لو سالير، بديت لكم سالير دو باز، شرحت لكم كيفاش كيتحسب سالير دو باز، وبديت لكم في لي ماجوراسيون دو سالير. اول ماجوراسيون خدمناها هو لي زور سيبليمونتير وعرفنا كيفاش كنحسبوا لي زور سيبليمونتير. دابا ان شاء الله نكملوا لي ماجوراسيون، غنشوفوا لي زافونتاج. لي زافونتاج هما دوك الامتيازات اللي كيستافد منهم لو سالاري واللي كتزاد ليه في لي سالير ديالو. دونك لي زافونتاج ce sont des rémunérations en argent ou en nature attribuées à une partie ou à l'ensemble du personnel de l'entreprise en plus de rémunération proprement dite. يعني ان لي زافونتاج هما الامتيازات واحد المكافآت اللي كتقدر تكون مكافآت ماليه يعني اون ارجون ولا اون ناتير ولا شي حاجه ماديه، شي حاجه اخرى من غير الفلوس. هاد المكافآت ولا هاد لي زافونتاج الامتيازات كتعطى لي بيرسونيل ديال واحد لونتربريز، يقدر يكون واحد الشخص ويقدر البيرسونيل كلشي. دونك هاد لي زافونتاج هادو كيتزادوا السالير بغيت ولا زير سيبليمونتير اللي شفنا. دونك اول حاجه نبداو بها هما كاين قلنا هاد لي زافونتاج فيهم جوج الانواع، فيهم لي زافونتاج اون ناتور اي لي زافونتاج اون ارجون. هادو ما كيتكالكيلوش، هادو كيعطيوها لكم هكا. دونك لي زافونتاج اون ناتور، les avantages en nature sont des biens ou des prestations accordées aux salariés. هما شي حوايج يعني بيان شي حاجه ملموسه ولا دي بريستاسيون يعني ولا دي سيرفيس، والامتيازات اللي كتقدر تكون شي حاجه ماديه ملموسه ولا شي حاجه معنويه اللي كتعطى لي سالاري. Il s'agira par exemple de l'octroi d'une voiture de fonction. مثلا لي زافونتاج اون ناتير، مثلا واحد العامل ولا واحد البيرسونيل اللي خدام في واحد لونتربريز كتعطى ليه واحد لا فواتير، واحد الموين دو ترونسبور كتكون في لا ديسبوزيسيون ديالو، في التصرف ديالو هو كيتسميتو، مثلا كيمشي بها وكيجي بها ولا مثلا كتوصلو اكسيتيرا. دونك هذا افونتاج اون ناتير. مثلا دو لاتريبيسيون دان لونجمون او انكور دو ريميز سير دي برودوي دو لونتربريز، يعني مثلا يقدروا يعطيو السكن. حيت كاين شي دي بيرسونيل اللي خدامين مثلا كيخدموا مع الدوله ولا كيخدموا مثلا مع لي زونتربريز كتعطيهم السكن الوظيفي، كتعطيهم السكن. دونك هذا افونتاج اون ناتور. يقدر مثلا يكون دي برودوي ديال لونتربريز، مثلا لونتربريز هي كتصنع دي برودوي تعطيها لهذا السيد هذا البيرسونيل البرودوي. تقدر تكون مثلا شي حاجه اخرى بحال مثلا لي بي ديال لافيون، البي ديال الطياره، مثلا لي بي ديال التران، مثلا بريستاسيون ديال الكتريسيتي، دو بوطابل، داكشي ديال مثلا كيخلصوا عليه الورقه ديال الماء ولا ورقه ديال الضوء. مثلا باغ اكزومبل كيخرجوا عليه التليفون، مثلا كاين العمال اللي كتعطاهم مثلا لابونمون في تليفون مفتوح كيتكلموا به. يعني هاد سو سون دي زافونتاج اون ناتير. دونك لي زافونتاج اون ناتير constituent un élément du salaire، يعني كيدخلوا في لي سالير. Ainsi, pour déterminer la rémunération totale d'un salarié, la rémunération totale, يعني salaire brut global de واحد salarié, il est nécessaire d'ajouter à son salaire de base la valeur totale de ses avantages en nature. يعني باش نحسبوا السالير جلوبال ولا السالير توتال ديال واحد البيرسونيل كنشدو السالير دو باز، ضروري خصنا نزيدو ليه هاد لي زافونتاج اون ناتير، يعني كنزيدو ليه الفالور توتال ديال لي زافونتاج اون ناتير. مثلا واحد البيرسونيل عنده مثلا سكن وظيفي، عنده سياره في الخدمه ديالو، مثلا كيخلصوا عليه الورقه ديال التران والورقه ديال الطيار، داكشي كنشدو الفالور توتال. ولكن هاد الفالور كيكون فالور فورفيتير. دونك ليفوليسيون سو في جينيرالمون دو مانيير فورفيتير، يعني داك يعني انا كنستيمو لا فالور. تنقولوا باغ اكزومبل راه هاد اللوجمون اللي عاطينو راه ممكن كيدير الثمن ديالو هو 1000 درهم في الشهر. دونك هذا هو تيكون واحد الفالور ولا واحد المونطون فورفيتير. لو مونطون دي زافونتاج اون ناتير دوا فيغور سور لو بيلتان دو باي. غنشوفوا في الاخير نسالوا هادشي كلشي، يعني من نديروا لي ماجوراسيون نديروا شوفوا هذاك الشيء الاخر
l'allocation familiale ou les retenues du salaire بحال داكشي ديال les indemnités وداكشي الكوتيزاسيون و l'impôt sur le revenu etc. غنشوفوا كيفاش كنحسبوا كندير باش نحسبوا السالير توتال نت، يعني داكشي اللي كتعطى عليه هو كنديروا في البيلتان دو باي، هي اخر حاجه غنشوفوها ان شاء الله. من بعد نشوفوا لا كونطابيليزاسيون. دونك من بعد كاين لي زافونتاج اون ارجون. لي زافونتاج اون ارجون كنعطوه امتياز ولكن عباره عن فلوس. هادو ماشي سون دي بريم، هادو فلوس. سو سون دي allégements des dépenses personnelles pour le salarié prises en charge en totalité ou en partie par l'employeur. يعني هما واحد الفلوس كتعطى لي زوفري كتزاد السالير دو باز ديالو اللي هما دي زاليجمون. لي زاليجمون يعني تخفيف من المصاريف الشخصيه ديالو، تخفيف من المصاريف الشخصيه ديال هاد البيرسونيل. هادي يقدر تكون هاد لي ديبونس سالاري، يقدر تكون هاد المصاريف مثلا تخلصهم اون توتاليتي ولا اون بارتي. ليكزومبل مثلا لو لويي دو لوجمون بيرسونيل، اللي مثلا يعطوه واحد المبلغ واحد الافونتاج على لويي دو لوجمون باش يساعدو باش يخلص مثلا الكرا ولا يخلصوا عليه الكرا. دونك généralement avancé par le salarié et remboursé par l'employeur. يعني هاد لو لويي دو لوجمون بيرسونيل واحد المونطون ديال لي زافونتاج كيزيدوا في السالير دو باز ديال هاد لوفغي ولا هاد البيرسونيل باش يعاونوه مثلا في الكرا ديالو. مثلا لي فري ميديكو اي اوسبيتاليزاسيون. لي فري ميديكو يعني دوك المصاريف ديال الصحيه ومثلا ديال السبيطار كيعطوهم ليه كوم افونتاج اون ارجون. دونك هادوك الفلوس كيتعطاو ليه. مثلا لي فري دو فواياج اي دو سيجور بارتيكولير. مثلا واحد العامل باغ اكزومبل ولا بيرسونيل خدام في واحد لا سوسيتي ولا واحد لونتربريز، جاتو واحد الخدمه ديال العمل، واحد السفر ديال العمل، سفر على العمل. دونك هو خلص من جيبو. دونك هنا كيزيدوا ليه في السالير دو باز ديالو هاد لي فري دو فواياج اي دو سيجور بارتيكولير على حساب هاد الخدمه ديالو، على القامه والوطيل كلشي كيحسبوا ليه. لي زامبو بيرسونيل دي سالاري يعني كيزيدوا لي زافونتاج باش يخلص لي زامبو دي سالاري. غنشوفوهم. لي بريم بيرسونيل داسيرونس دو في مثلا كيزيدوا باش يخلص لاسيرونس، مثلا لا مالادي لا ماتيرنيتي، مثلا الا كان مريض كيزيدوا الفلوس. الا كان مثلا الماتيرنيتي عنده شي حاله ديال الولاده، مثلا عنده الزوجه ديال الولدات كيزيدوا ليه الفلوس. كتشي سا ديبون، يقدروا يختلفوا من شهر لشهر. مثلا انفاليديتي مثلا كيوقع ليه مثلا شي يكون مثلا شي اكسيدون طرافاي ولا شي حاجه وكيكون غير قادر على العمل في ديك الفتره، دونك كيعطوه واحد لي زافونتاج كيزيدوا ليه في السالير دو باز ديالو. مثلا في حاله ديال الوفاه، مثلا الوفاه ديالو كيزيدوها للزوجه ديالو باغ اكزومبل. لا فييت بريز اون شارج دو لومبلويور، داكشي ديال مثلا الشيخوخه. لي بارتيسيباسيون او فري سكولير اي او بروفي دي زونفون دي بيرسونيل. مثلا الا كان عنده واحد دي زونفون اللي هما تيقراو كيساعدوا في لي فري سكولير ديالهم، دونك كيزيدوا ليه واحد المبلغ سالير دو باز ديالهم. هما لي زافونتاج اون ارجون. مثلا لي زاشا دو جوي ا لوكازيون دو في داشورا ديستيني او زونفون دي بيرسونيل. مثلا زادوا واحد الفلوس افونتاج اون ارجون مثلا باش في الحاله في الذكرى ديال عاشوراء، احتفال بعاشوراء، باش يشري العاب الاطفال ديالو. مثلا في العيد الكبير ولا العيد ديال الفطر ولا عيد الاضحى كيزادوا لي زافونتاج. دونك هنا هادو هما لي زافونتاج اون ارجون، يعني واحد المبلغ كيتزاد السالير دو باز ديال هاد لوفغيي هادو هاد البيرسونيل هذا. دابا نشوفوا النوع الثالث ديال لي ماجوراسيون. شفنا لي زور سيبليمونتير، شفنا لي زافونتاج. دابا نشوفوا لي بريم اي غراتيفيكاسيون. لي بريم اي غراتيفيكاسيون. لي بريم اي لي غراتيفيكاسيون شنو هما لي بريم غراتيفيكاسيون؟ هما دوك المكافآت، دوك ما يسمى منح. هذا les primes, les gratifications sont des sommes d'argent remises par l'employeur à ses salariés. يعني واحد المكافآت اللي هي مكافآت مادية كيعطيها l'employeur à ses salariés، المشغل الناس اللي خدامين عنده. L'attribution de ces sommes peut être privée par la convention collective, un accord d'entreprise, le contrat de travail ou un usage. يعني هاد لي بريم ولا غراتيفيكاسيون راه كيكونوا مثلا في الكونترا دو ترافاي اللي كيسينيها اول مره هذاك سالاري، هاد البيرسون اللي باغي يخدم في واحد لونتربريز ولا في واحد لا سوسيتي، يعني كيكون في لو كونفونسيون كوليكتيف، الاتفاق اللي كيكون بين المشغل والشغيل.
هذا هو لي بريم داكشي. دونك راه كيكون داكشي محدد من الاول. دونك لي بريم تري فاريي بو اتر لي لي بريم والغراتيفيكاسيون كاينين بزاف كيختلفوا كيتنوعوا. اول حاجه كاين لي بريم لي à la présence de salariés dans l'entreprise. كاين دي بريم عندهم علاقه بالحضور ديال لو سالاري ديال هذا البيرسونيل في لونتربريز اللي هما ليكزومبل بريم داسيدويتي، يعني هذوك لي بريم ديال الحضور، لاسيدويتي الحضور ديالي ديما هو كيحضر في الوقت، ديما يعني واحد الشخص اللي هو بونكتيال، ديما كيحضر في الوقت ما كيغيب، ديما في الوقت ديال الخدمه كيحضر ما كيتعطل ما والو. لي بريم دو بريزونس ديما كيحضر، ديما حاضر السيد. à la fidélité de l'entreprise exemple prime d'ancienneté، يعني الفيديليتي الوفاء الشركه، يعني هذوك المكافآت ولا لي بريم ديال الاقدميه، لان كنشوفوا الاقدميه راه كيداروا لواحد لوطو باش كنزيدوا لي سالير ديالو. à la production des salariés يعني الانتاجيه ديال العامل، اكزومبل بريم دو ريزلتا يعني الانتاجيه ديالو، مثلا الريزلتا اللي كيدير في الطرافاي ديالو. بريم دوبجيكتيف يعني لي زوبجيكتيف ديال لونتربريز ils sont réalisés، دونك نعطوه دي بريم مكافآت على هادشي. لي بريم دو روندومون يعني المردوديه ديالو في الطرافاي او كونديسيون دو طرافاي، مثلا ليكزومبل دو بريم بور ساليسير، لي بريم مثلا واحد البيرسونيل اللي خدام في واحد مثلا لوزين اللي كاين فيه الوسخ بزاف، كاين فيه النجاسه يعني مسخ، دونك كنعطوه لي بريم على حساب هذيك لا سيتياسيون اللي كيخدم فيها، مثلا كيخدم في الزبال ولا كيخدم في النجاسه ولا كيخدم في الاوساخ، دونك كنعطوه لي بريم دو ريسك، يعني واحد مثلا كيغيسكي مثلا واحد الخدمه اللي هي واعره، دونك كنعطوه دي بريم دي ريسك. بريم دو بينيبيليتي، بريم دو بينيبيليتي يعني مثلا كيخدم واحد الخدمه اللي ممكن ان تكون النتيجه ديالها واحد الالام الجسم ديالو ولا الام في الراس ديالو، يعني شي حاجه اللي كونديسيون طرافاي، دونك بريم عندهم علاقه بلي كونديسيون طرافاي. à la situation personnelle du salarié، مثلا بريم اكزومبل بريم دو مارياج، مثلا واحد العامل باغي يتزوج ولا بيرسون باغي يتزوج، دونك كنعطوه دي بريم باش نعاونو في الزواج. بريم دو نيسونس مثلا تزاد ليه عنده الزياده، كنعطوه دي بريم باش نعاونو في الزياده. سيتون ايغالمون لي بريم دو تريزيم موا، لي بريم دون فان دو موا، كاين لي بريم اللي كيتعطوا مثلا مره في 3 شهور، ولا لي بريم ديال الاخر د العام اكسيتيرا. دونك حنايا هاد لي بريم اصلا نتوما راه كيعطيكم لي بريم وتيقول لكم داكشي اللي مهم عندنا هنايا. لي بريم دونسيانيتي، هاد بريم دونسيانيتي كيفاش كتسد؟ لي بريم ديال الاقدميه والمكافآت ديال الاقدميه هما دي سون دي بريم اجوتي au salaire d'un employé ayant les conditions d'ancienneté requises، لي بريم اي. دابا هاد لي بريم دونسيانيتي راه كيتحسب، هما دا في المعطيات يقول لكم لا ديوري دونسيانيتي المده ديال الاقدميه، شحال خدم معنا هاد السيد في لونتربريز، كيقول لك مثلا 5 سنين 6 سنين 10 سنين 20 عام 30 عام، المهم كيعطيك المده. دونك هي العلاقه باش كنحسبوا لي بريم دونسيانيتي، كنشدوا السالير دو باز كنزيدوا ليه لي زور سيبليمونتير فقط، لي سالير دو باز زائد لي زور سيبليمونتير كنضربوا في لوطو. هاد لوطو ها هو، هاد لوطو فيه كاين 4 لوطو 5%، هاد لوطو كيكون 5% سي سيرفيس اونتر 2 و 5 ans، الا كان خدام عندنا بين عامين حتى 5 سنين، مثلا الاقدميه ديالو عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين، راه كنعطو هاد لوطو كيكون 5%. الا كان بين 5 سنين و 12 عام، مثلا 6 سنين 7 سنين 8 سنين 9 سنين 10 سنين 11 عام 12 عام، راه لوطو كيكون 10%. الا كان بين 12 و 20 عام لوطو 15%. اما الا كان كثر من 20 عام راه لوطو كيكون 20%. هذا هو لوطو ديال بريم دونسيانيتي. دابا غندير لكم واحد لابليكاسيون تشوفوا هادشي فيها كامل اللي درنا. دونك لا سوسيتي اكس vous communique les informations suivantes concernant le salarié Karim. دونك عندنا واحد لو سالاري اللي هو كريم. دونك سيتياسيون ديال لو سالير ديالو بور لو موا دو جانفي 2018 اي لي سويفونت. دونك سالير دو باز كيخدم 190 ساعه في 30 درهم للساعه، هذا سالير دو باز يعني لي زور افيكتيف اللي كيخدم عاديين. لي زور سيبليمونتير قالوا لنا انه كيخدم 10 سوايع، خدم 10 سوايع بين 10 ديال الليل حتى 12 ديال الليل بوندون لي جور اوفغابل. هادشي راه شرحتو لكم شفنا لوطو كيفاش كنحسبوه. وكيخدم ايضا 8 سوايع بين 2 و 6 بوندون لي ديمونش. شفناهم لي زور سيبليمونتير، لي زور سيبليمونتير راه شفنا. الا كان
هاد السيد كيخدم في لي جور اوفغابل. لي جور اوفغابل هو الايام العاديه من غير الاحد ومن غير لي جور دو فيري عطل. دونك الا كان كيخدم في النهار راه لوطو باش كيتزاد السالير دو باز ديالو هو 25%. الا كان كيخدم في الليل 50%، يعني في هاد لوكا غيتزاد ب 50% لأنه خدم في الليل. وبالنسبه لديمونش لي جور فيري العطل، الا خدم في النهار كيتزاد ب 50%، الا خدم في الليل كيتزاد ب 100%. دونك هو خدم في النهار يعني غيتزاد ب 50%، لان من جوج 6 راه في النهار. مفهوم؟ بالنسبه لونسيانيتي ديالو سيزون، لونسيانيتي ديالو راه سيزون. دونك لونسيانيتي ديالو سيزون غنحسبوا لي بريم دونسيانيتي. ها هما العلاقه تحطهم لكم. لي بريم دو ريسبونسابيليتي، عنده دي بريم دو ريسبونسابيليتي يعني مسؤوليه. مثلا هو السيد محترم الخدمه ديالو 400 درهم. افونتاج اون ناتور 300 درهم، حنا ماشي مشكل، المهم عندنا افونتاج اون ناتور. لي فري ميديكو اي اوسبيتاليزاسيون، شنو هما لي فري ميديكو اي اوسبيتاليزاسيون؟ هما افونتاج اون ارجون 300 درهم. دونك غنجمعو هادشي كلشي باش نكالكيلو لو سالير بغيت جلوبال. سالير بغيت جلوبال، دونك غنجمعو هادشي كلشي. المهم ها هما الطابلو، نديرو الطابلو. سالير دو باز هو كيخدم 190 ساعه ب 30 درهم الساعه، هادي تعطيني 5700 درهم. هذا هو سالير دو باز ديالو. غنزيدوه لي زور سيبليمونتير. لي زور سيبليمونتير شحال من ساعه ديال لي زور سيبليمونتير كيخدم؟ 10 زائد 8 18 ساعه. دابا غنشوفو ليطو هو كيخدم في الليل ديال لي جور اوفغابل، يعني لوطو هو 50%، وكيخدم في النهار ديال لي جور ديال ديمونش يعني 50%، بجوج 50%. والعلاقه راه ديجا شفناها. هاد لوطو كنشدو لي زور كنضربوهم في داك لوطو اوغير. لوطو اوغير ها هو لوطو اوغير سيبليمونتير، هو لوطو اوغير نورمال كنضربو في واحد زائد لوطو دو ماجيغاسيون. هو كيخدم في الليل يعني 50%، وحتى في النهار ديال ديمونش 50%، يعني واحد زائد 0.5. دونك يعني نشدو ها هو 30 ساعه في 1.5 ونضرب 18 ساعه، دونك عطيني 810 درهم. لونسيانيتي، لونسيانيتي قلنا كنشدو السالير دو باس كنزيدو لي زور سيبليمونتير ها هما وكنضربوهم في لوطو. لوطو على حسب الاقدميه ديالو، هو الاقدميه ديالو 6 سنين، دونك عنده 6 سنين يعني لوطو غادي يكون 10%، يعني هنا 10% 651. لي بريم عنده لي بريم دو ريسبونسابيليتي 400 درهم. لي زافونتاج اون ناتور 300 درهم، ولي زافونتاج اون ارجون اللي هما هادو 300 درهم. دونك من بعد نجمعوا كلشي هادشي باش يعطينا لي سالير بغيت جلوبال. دونك غنجمعوا هادو. السالير ديال هاد السيد هذا هو 8061 درهم. دونك هذا هو السالير دو باز جلوبال. ولكن راه باقي حوايج اخرين ان شاء الله نشوفوهم من بعد. غنشوفوا كاينين شي حوايج اخرين كيتزادوا وشي حوايج اخرين كيتنقصوا من السالير دو باز، نشوفوه ان شاء الله. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الاكسبليكاسيون هذا. ان شاء الله غادي نحاول انني نكمل لكم باقصى سرعه ممكنه هذا الدرس ديال لي تريتمون دو سالير لي والشارج دي بيرسونيل.